عجبتكم الدخلة منه في الزبل حاشاك في الواد وين كان l'entrée منها؟ لا لا ها؟ الله يسلمك. يجي الله يبارك فينا هذا داخلين كنا داخلين كوري حاشاكم. Par jour شحال par jour؟ Production par jour. راك في مصنع سي على الاقل 1 مليون دينار على الاقل.